بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المذل جل جلاله، بسم الله السميع جل جلاله، بسم الله البصير جل جلاله، بسم الله الحكم جل جلاله، بسم الله العدل جل جلاله، بسم الله اللطيف جل جلاله، بسم الله الخبير جل جلاله، بسم الله الحليم جل جلاله، بسم الله العظيم جل جلاله، بسم الله الغفور جل جلاله، بسم الله الشكور جل جلاله، بسم الله العلي جل جلاله، بسم الله الكبير جل جلاله، بسم الله الحفيظ جل جلاله، بسم الله المقيت جل جلاله، بسم الله الحسيب جل جلاله، بسم الله الجليل جل جلاله، بسم الله الكريم جل جلاله، بسم الله الرقيب جل جلاله، بسم الله المعجب جل جلاله، بسم الله الواسع جل جلاله، بسم الله الحكيم جل جلاله، بسم الله الودود جل جلاله، بسم الله المجيد جل جلاله، بسم الله الباعث جل جلاله، بسم الله الشهيد جل جلاله، بسم الله الحق جل جلاله، بسم الله الوكيل جل جلاله، بسم الله القوي جل جلاله، بسم الله المتين جل جلاله، بسم الله الولي جل جلاله، بسم الله الحميد جل جلاله، بسم الله المحصي جل جلاله، بسم الله المبدئ جل جلاله، بسم الله المعيد جل جلاله، بسم الله المحيي جل جلاله، بسم الله المميت جل جلاله، بسم الله الحي جل جلاله، بسم الله القيوم جل جلاله، بسم الله الواجد جل جلاله، بسم الله الماجد جل جلاله، بسم الله الواحد جل جلاله، بسم الله الأحد جل جلاله، بسم الله الصمد جل جلاله، بسم الله القادر جل جلاله، بسم الله المقتدر جل جلاله، بسم الله المقدم جل جلاله، بسم الله المؤخر جل جلاله،
بسم الله الوارث جل جلاله بسم الله الرشيد جل جلاله بسم الله الصبور جل جلاله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين بسم الله المذل جل جلاله بسم الله السميع جل جلاله بسم الله البصير جل جلاله بسم الله الحكم جل جلاله بسم الله العدل جل جلاله بسم الله اللطيف جل جلاله بسم الله الخبير جل جلاله بسم الله الحليم جل جلاله بسم الله العظيم جل جلاله بسم الله الغفور جل جلاله بسم الله الشكور جل جلاله بسم الله العلي جل جلاله بسم الله الكبير جل جلاله بسم الله الحفيظ جل جلاله بسم الله المقيت جل جلاله بسم الله الحسيب جل جلاله بسم الله الجليل جل جلاله بسم الله الكريم جل جلاله بسم الله الرقيب جل جلاله بسم الله المعجب جل جلاله بسم الله الواسع جل جلاله بسم الله الحكيم جل جلاله بسم الله الودود جل جلاله بسم الله المجيد جل جلاله بسم الله الباعث جل جلاله بسم الله الشهيد جل جلاله بسم الله الحق جل جلاله بسم الله الوكيل جل جلاله بسم الله القوي جل جلاله بسم الله المتين جل جلاله بسم الله الولي جل جلاله بسم الله
جل جلاله بسم الله المبدئ جل جلاله بسم الله المعيد جل جلاله بسم الله المحيي جل جلاله بسم الله المميت جل جلاله بسم الله الحي جل جلاله بسم الله القيوم جل جلاله بسم الله الواجد جل جلاله بسم الله الماجد جل جلاله بسم الله الواحد جل جلاله بسم الله الأحد جل جلاله بسم الله الصمد جل جلاله بسم الله القادر جل جلاله بسم الله المقتدر جل جلاله بسم الله المقدم جل جلاله بسم الله المؤخر جل جلاله بسم الله الوارث جل جلاله بسم الله الرشيد جل جلاله بسم الله الصبور جل جلاله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام